انا انجرحت. عندي عثرات هواي باليوتيفي، انسحلت بحصان، عندي سوابق. يعني اول العام كان بالكادود. سحلوني بالحصان، تاذيت. تاذيت؟ اي. تاذيت من صدق يعني؟ اي والله حقيقة تاذيت. المشهد موجود يعني. فبعالم الست وهيبة يعني اكو مشاهد يعني ماستر نسميها احنا. اي. دير بالك، دير بالك. شكرا كعكي، شكرا كعكي. الملازم هو شوي شوي خليك. روح الضابط ده يطلع بالكعكي. هذا الضابط اللي بداخله ما يقدر يعوفه يعني. تخلص الشخصية ليها. الشخصية طبعا. صدق. اكس راسك. سويت شيء بالمسلسل؟ نور ما حكتكم؟ بس حبيت اذكرك. باو فلك باو علي. هذا عالم الست وهيبة راح يفلش الدنيا من الاخير. انا اقول لك اياها. خلص. ماشي؟ اذا ما يفلش الدنيا نفلش المحل. انت سمعتوا مشاهدينا، لازم تتابعوه لان اكيد راح يفلش الدنيا على قولة احمد. ضروري.